السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ ست الكل. هنعمل مع بعض كيك يومي سهلة وجميلة وهشة جدا. هي حبة حاجات بسيطة هنعملها مظبوط هتطلع معاكي تحفة وأحلى من أي كيك ممكن تجربيها. معايا هنا 3 بيضات، هنحط عليهم رشة فانيليا وهنضربهم كويس جدا. هنضرب البيض الأول لوحده، بعد كده هنحط كوباية سكر ونضربها كويس جدا. بعد ما نضرب السكر والبيض مع بعض هنضيف كوباية لبن ونص كوباية زيت، وهنضيف معلقة صغيرة خل. ضربناهم كويس جدا، المكونات كويس نضربها كويس. بعد كده معانا كوبايتين ونص دقيق منخول، عليهم كيس بيكنج باودر ورشة ملح. هنقلبهم كويس مع بعض. بعد كده هننزل بالسوائل اللي احنا ضربناها في الخلاط. المكونات سهلة وبسيطة جدا. هنضرب الكيك بتاعنا كويس جدا بالمضرب اليدوي. معانا هنا صينية مدهونة زيت ومبطناها بالدقيق. هننزل بخليط الكيك وهندخلها الفرن سخن على درجة حرارة 180 لمدة نص ساعة بالظبط. دي صينية مقاس 28. بعد نص ساعة بالظبط الكيك طلعت معانا. شايفين الخلة نضيفة زي ما فيهاش اي حاجة، يبقى الكيك استوى مظبوط. سهلة وبسيطة وبتاخدش منك وقت. اهم حاجة تعملي المقادير مظبوطة، واهم حاجة نضرب البيض الاول كويس لوحده لمدة دقيقتين، وبعد كده لما نضيف السكر نضربه كويس برضو مع البيض لوحده لمدة 3 دقايق. نضربهم كويس، ده بيخلي الكيك هش اكتر وجميلة وطعمها تحفة. بسم الله ما شاء الله. جربوها وقولوا لي رأيكم. ولو اول مره تشوفونا متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، واشوفكم فيديو جديد ووصفه جديده من مطبخ ست الكل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.